عدنا اليوم مع جميع الدول المنتخبة بالمجلس في رسالة واضحة للشعب الفلسطيني. شكرا سيد الرئيس. أود أن أشكر جميع أعضاء المجلس على المرونة والعمل البناء الذي مكننا اليوم من اعتماد قرار طال انتظاره، قرار يطلب وقف إطلاق النار بغزة فوراً من أجل وضع حد للمجازر التي لا تزال للأسف مستمرة منذ أكثر من 5 أشهر. 5 أشهر ذاق خلالها الشعب الفلسطيني كل أشكال العذاب، كل أشكال المعاناة. لقد استمر حمام الدم طويلا وبأشكال بشعة، وأصبح من الواجب وضع حد له قبل فوات الأوان. أخيرا يرتقي مجلس الأمن لحجم المسؤوليات التي تقع عليه باعتباره المسؤول الأول عن حفظ السلم والأمن الدوليين، ويستجب لمطالب الشعوب والمجموعة الدولية، كما نادي بها مرارا وتكرارا السيد الأمين العام أنطونيو غوتيريش، الذي نجدد له الدعم على موقفه النبيل ومناصرته للحق، وهذا رغم الحملات المغرضة التي يتعرض لها. سيد الرئيس، عند التصويت على مشروع قرار التي تقدمت به الجزائر الشهر الماضي، وعدنا بأننا لن نكل ولن نمل حتى يتحمل مجلس الأمن مسؤولياته كاملة غير منقوصة، ووعدنا بأننا سنعود لنقرع مجددا أبواب مجلس الأمن. وها قد عدنا اليوم مع جميع الدول المنتخبة بالمجلس في رسالة واضحة للشعب الفلسطيني، مفادها أن المجموعة الدولية بمختلف أطيافها تشعر ولم تتخلى عنكم، تشعر بآلامكم ولم تتخلى عنكم. سيد الرئيس، إن اعتماد قرار اليوم ما هو إلا بداية نحو تحقيق آمال الشعب الفلسطيني
ونتطلع بالتزام المحتل الإسرائيلي بهذا القرار، وأن يتوقف القتل فورا ومن دون شروط، وترفع المعاناة عن الشعب الفلسطيني. ومجلس الأمن من واجبه أن يسهر على ضمان تنفيذ أحكام هذا القرار. في الأخير سيد الرئيس، أؤكد أن الجزائر ستعود قريبا لتخاطب مجلس الأمن مرة أخرى في ظل توجيهات رئيس الجمهورية السيد عبد المجيد تبون، حتى تكون دولة فلسطين في مكانها الطبيعي عضوا كاملا وسيدا بالأمم المتحدة. وشكرا. الجيري 360 تتمنى لكم رمضان كريم.